السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم الطلبة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك الفيديو ديال اليوم فيديو سبيسيال، فيديو خاص. دونك هاد الفيديو ان شاء الله محتاج تركيز، محتاج عقل صافي، محتاج كونسونطراسيون، محتاج انك ديزاكتيفي لنا الواتساب وداك لي نوتيفيكاسيون باش ما يبقاوش كيبيرتيرفيوك. متفقين؟ دونك الاهميه ديال هاد الفيديو انه ان شاء الله الا فهمتيه ويعني وتبعتي لي زيتاب كيما هما، دونك اضمن لك ان شاء الله واحد 10 نقيطات في الامتحان تجيبهم فاسيلمون. يعني كونديسيون دونك باش تحقق ال10 نقاط ان شاء الله خصك تفهم اي حاجه على كيفاش درنا لها. دونك خاصه الحساب، باسكو حنا دابا قلنا في نيفو ديال اي 5 ولا يعني في نيفو ديال ليسونس مكنهضروش يعني على العمق ديال الفيزيك ولا شنو كيوقع ولا كدا. دونك انت عندك حساب كتابليكيه باش تجيب النقطه بوان فينال. دونك الدراري وغادي نشوف ان شاء الله في هذا الفيديو، يعني قبل ما نشوف غادي نشوفوا لا دونسيتي ديتا ديال واحد الكريستال ا 3 ديمونسيون، غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا الانرجي ولا شالور سبيسيفيك بالنسبه للموديل ديال اينشتاين وبالنسبه للموديل ديال ديبا. صافي يلا على بركه الله. دونك ياك الدراري اون جينيرال دونك اون جينيرال واحد لاتوم كتريبريزونطا با واحد اوسيلاتور هارمونيك سباسيال. Donc معنى سبيسيال انه 3 ديمونسيون او ان اوسيلاتور هارمونيك 3 ديمونسيون او بيان 3 اوسيلاتور هارمونيك 3 ديمونسيون لينيير. متفقين؟ واحد لونجيتودينال، جوج ترانفيرسال. دونك نديرها باش تكون متفق. دونك عندك اكس ايكغيك زد. دونك عندك لاطوم راه كيكون واحد خارج نهائي. دونك هادي شكون هي؟ لا بروجيكسيون على اكس، بروجيكسيون على ايكغيك، دونك الا كانت كتحرك في هاد البلاصه، دونك هذا هو لونجيتودينال يعني الطوليه، الموجه الطوليه. دونك كتمشي وهاد الجوج كيكونوا بيربونديكولير على هاد البلان على هاد المحور ديال الانتشار. وإلا كان في الاكس دونك كتكون هادي تكون لونجيتودينال، وهاد الجوج الاكس و زد والايكغيك سون ترانفيرسال. متفقين؟ دونك بور واحد الان ماي اليمونتير ou bien واحد الار اتوم بار تلكو عندنا واحد الار اتوم بار ماي. دونك باش تفقوا لا ماي هي الحاجه اللي كتبقى تعاود باش شكلنا الكريستال. متفقين؟ هي واحد بحال واحد لينيتي دو باز، واحد لينيتي اللي كنبنيو عليها. دونك هاد لا ماي يقدروا يكونوا فيها جوج اتوم، 3 4 بحال دابا كنا شفنا ديك لاشي لينيير اللي بحال ما هكا. عندنا سي دونك قلنا هادي ان لا ماي راه فيها جوج ديال لي زاتوم. متفقين؟ دونك عندنا 3 نومبر دو مود دي فيبراسيون. دونك يعني عندنا ان ماي اليمونتير اي واحد الار اتوم بار ماي. دونك عندك اسيدي وكل اتوم فيها 3. دونك غادي يكون 3 ان مضروب في النومبر دي زاتوم مود دو فيبراسيون او اوسيلاتور لينيير. متفقين؟ دونك لور لانتراكسيون افيك ليكستيريور شاك اوسيلاتور يعني كاين يعني انتراكسيون. دونك كاين تاثير ما بين يعني لي زاتوم والميليو اكستيريور. دونك راه عندنا واحد ليشونج ديال لينيرجي. دونك هاد ليشونج ديال لينيرجي اما كيكون سو فورم ديال واحد الكوانتوم واحد او دي فونوم دينيرجي اش اوميغا اللي كتساوي لنا هي اش ني اش بار اوميغا كتساوي لنا اش ني افيك لينيرجي. دونك هادي راه ديال واحد لوسيلاتور هارمونيك ان ديمونسيون. دونك او كتساوي لنا هي اش اوميغا ان زائد واحد على جوج. دونك حنا كنيجليجيو هذا فاش كيكون عندنا ان اوسيلاتور. متفقين؟ دونك بعد تاني حاجه غادي نشوفو الديستريبيسيون ديال بوز اينشتاين. دونك الديستريبيسيون خدامه لنا بور لي بارتيكول لي معندهمش سبين بحال دابا لي فونوم. متفقين؟ دونك بور لي بارتيكول لي عندهم دي سبين دونك كنستعملو لا ديستريبيسيون دو فيرمي ديراك. دونك هادشي غادي نشوفو في الاس. دونك à l'équilibre thermique, donc le nombre moyen du phonon des états d'un état est donné par la relation. Donc on a H bar oméga هي H ني. دونك الدراري دابا ندوزو باش نشوفو دونسيتي ديال ليطا داك العالم راه ديك جي كا جي اوميغا كيفاش كنديرو. دونك سوا كناخدو هذا هو الفوليوم. متفقين؟ دونك هنا راني خدام في سباس راني خدام في ليسباس دي زيكا دي كا. دونك اول حاجه كنخرج الفوليوم في ليسباس دي زيكا. دونك دير واحد لينيتي دو باز ديرها هذه هي الماء. صافي دونك هي طول في العرض في الارتفاع. دونك هي دو بي سور ال واحد فوا دو بي سور ال واحد في دو بي. هذا الطول راه دو بي سور ال ان، دو بي سور ال دو، وارتفاع راه دو بي سور ال تخ. دونك غضرب هادشي شي في متفقين؟ دونك غتجيك في لا فوليوم دون ليسباس دون ليسباس فاز راه واحد. دابا غتجيك شنو
دونك غتجيك شنو راني داير، راني داير هنايا المقلوب صافي. راني نشوف دونك غتجيك سيدي هاد في هي 8 بي أس 3 مقسومة على في. دونك الطلب هنا راني خداه كونديسيون ليميت بيريوديك، راني مصايبها هنايا صافي متعرفين. دونك جي دو كا، دونك هاديك جي دو كا، جي دو كا هي لانفيرس ديال هاد الفوليوم في ليسباس دي زيتا. كا 8 بي أس 3 متعرفين. دونك شنو عندنا جي دو اوميغا، فين هي جي دو اوميغا دي اوميغا هي جي دو كا دي أس دي في الفوليوم في ليسباس ديال الفوليوم صافي. في الفوليوم في ليليمون ديال الفوليوم جو سوي ديزولي في ليليمون ديال الفوليوم. دونك هاد دي كا راه هو هاد الفوليوم اللي محصور ما بين جوج ديال لي زيتا بور كا ايكال اوميغا كونستون اوميغا بليس دي اوميغا ايكال كونستون صافي متفقين. دونك غتجينا جي د اوميغا دي اوميغا تساوي هي في 8 بي كدا افيك هاد دي كا دي 3 هاد ليليمون ديال الفوليوم شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هو هاد السيرفاس هادي، يعني دايره واحد السفير دغيا بحال ما هكا. دونك متفقين مضروبه في دي كا بيربونديكولار صافي. دونك غادي نجي نعوض، دونك غتجينا جي د اوميغا كتساوي لنا هي في سيغ 8 بي اس 3 لانتيغرال ديال دي اس اوميغا في دي كا سيغ دي اوميغا. دونك هادي اون جينيرال متفقين. دونك دابا غادي ندوزو باش نشوفو كاباسيتي كالوريفيك. دونك عندنا الموديل داينشتاين، الموديل داينشتاين كيعتبر لك ان ميليو ايزوتروب. المعنى ديال ميليو ايزوتروب ان كلشي بحال بحال، ان تو لي زاتوم راهم بحال بحال، يعني عندهم نفس الانرجي. اذا الانرجي كامله ديالهم هي ان هادي راه الانرجي متفقين. ان في شاك انرجي ديال واحد لوسيلاتور صافي متفقين. دونك حنا كنا صايبنا هاد ليكسبريسيون، دونك كنطيحو فهاد لا غولاسيون متفقين. دونك اجينا سي في هي دي او سور دي تي. دونك غندير الديريفي ديال هادي بارابور طي. دونك هادو نو ديبون با دو لا طومبيراتور. دونك غتجينا تحتاني او كاري في ناقص الديريفي ديال هادي بارابور طومبيراتور. دونك هادي غتجيك هاد ليكسبونسيال ناقص الديريفي ديال ليكسبونسيال. دونك غتجيك هي اش اوميغا ناقص اش اوميغا سو كاف بي تي كاري مع ديك ناقص تولي زائد متفقين. دونك حنايا عندنا هنا غادي نشوفو بور دوكا او طومبيراتور و با طومبيراتور. دونك انا في او طومبيراتور ان كاب بي تي كبار بزاف، يعني هادي غتمشي لنا اش اوميغا تمشي لنا زيرو. دونك ليكسبونسيون ديال اكس الا كان هذا اكس كيمشي لنا زيرو كيساوي لنا واحد زائد اكس زائد اكس او كاري سي تو زائد اكس كذا كذا كتجي ماشي صافي. دونك غتجيك سي في كتساوي لك ما درت والو غادي نعوض. دونك غادي نعوض ليكسبونسيال بالاكسبريسيون ديالها تحتاني. دونك هي واحد زائد هذا. دونك غيمشي لنا لواحد مع ناقص واحد غتسامبليفي تبقى لك 3 ان كا بي تي. دونك هذا هو ديال بيتي ايديدون، يعني راه مطابق مع الفيزيك كلاسيك متفقين. شاك دو غير ليبرتي راه عندها واحد ان كا بي تي اباز طومبيراتور. دونك عندنا اش اوميغا سو كا بي تي كبار بزاف من واحد. دونك شنو غتجينا هاد اللعيب بحال ما هكا. دونك غادي تنيكليجي هاد، دونك غنتنيكليجي لنا هاد الواحد دوفون هادي. دونك غتجينا في الاخر هاديك تبقى لنا هنا اكسبونسيال او كاري ديال اش اوميغا سو كا بي تي. دونك غتمشي لنا وحده مع وحده تبقى لنا، يعني في الاخر عندنا الاكسبونسيال هو اللي كيتحكم في الاشاره متفقين. دونك عندنا سي في الي اكس الي يعني شنو كنقولوا الي بروبورسيوني افيك هاد ليكسبونسيال. دونك وحنا عندنا في التجربه ان سي في راه بروبورسيوني مع تي 3. دونك هنا ما عندناش توافق ما بين التجربه وداكشي اللي خرجنا موديل ديال اينشتاين. دونك جا واحد العالم سميتو ديباي وخرجنا هاد الموديل. دونك قال لك سوا عندنا اباز طومبيراتور. دونك هو كيهتمنا باباز طومبيراتور. اباز طومبيراتور شنو عندنا تو لي بارتيكول راه كيكونوا انفيريور، يعني جميع لي زيتا راه كيكونوا انفيريور ديال هاد لو نيفو د اوميغا دي صافي. دونك او اي دوني بار لا سوماسيون. دونك انا راني عندي نجمع تو لي زيتا اللي عندهم لينيرجي انفيريور هذا اوميغا دي. دونك هذا كتسمي لامبولساسيون ديال ديباي. دونك غتجينا هي جي د اوميغا او في دي اوميغا صافي. دونك لو كريستال سوبوزي ايزوتوب. دونك ايزوتوب معنى ديالو ان فيتاس دو سون ما كتبدلش راه بحال بحال. دونك غتجينا سيدي اوميغا. دونك انا هنايا كنحسب. دونك هاد البلايص هادي كتبان لي بحال شي مستقيم. دونك افيك هادي راها اوميغا كتساوي لنا هي في اس مضروبه في الكا
افيك هاد الفي اس ولا بونت. متفقين؟ دونك غتجيك جود اوميغا كتساوي هنا، دونك غادي نرجع، دونك غتجيك الكا راه كونستون، دونك غتخرج لنا كذلك هنايا جود اوميغا، دونك كتجيك هي في اس. متفقين؟ دونك غادي نحسب جود اوميغا، دونك غتجينا هاد الاخر باش نعوضها هنا، دونك غتجينا هاد الاكسبرسيون من بعدها فنعوض كاب اوميغا كاري سوغ في اس. دونك نطيح فهاد لا غولاسيون. متفقين؟ كالكول لامبولسيون ولا الفريكونس، يعني على حساب كل خطره شنو كيكون، مره لامبولسيون مره فريكونس. دونك حنا دابا كنستعملو لامبولسيون، مي في ليكزام ولا في لي تي دي كيطلبوا منا الفريكونس. دونك حنا اللي طلبوا منا راه بسيط، ديما كتجينا هي ان كتساوي لنا لو نومبر دي زيتا كتساوي لنا 0 حتى اوميغا تي، ولا نيت دي جيد نيت جيد اوميغا ديد اوميغا، ولا من 0 نيت دي جيد نيت ديد نيت. متفقين؟ افيك عندنا هاد الان هي تو لي زيتا بوسيبل، يعني كاع لي زيتا اللي كاين عندهم لينيرجي انفيريور هادي اوميغا دي عندهم لامبولسيون. متفقين؟ دونك غادي تعوض، دونك غادي طيح هنايا هادي كونستون، غادي يخرج هادشي كامل، هادشي كامل غادي يخرج لنا بواحد لا كونستون، هذا راه فوليوم. دونك غتجيك هاد لا غادي يهبط، دونك غتجيك في الاخر يبقالك هنايا اوميغا او كاري ديد اوميغا، دونك لانتيغرال اوميغا دي، دونك اوميغا دي على بويسونس 3 سور 3. متفقين؟ دونك غتجيك اوميغا دي تعوض، دونك غتجيك هي هادي، دونك افيك هاد الان هي راه ان سور في نومبر دي زاتوم سور في، دونك هادي راه بحال هادي لا دونسيتي ديال لي زاتوم. صافي في الشابتر الجاي ان شاء الله ولا في الغابي اللي ندير جاي غادي يكون هو لو نومبر ديليكترون. دونك الدراري عندنا سي في كتساوي لنا هي او 3 مضروبه في 0 اوميغا دي جيد اوميغا في الاو في ديد اوميغا. دونك باش نفهمو هادي راها لينيرجي ديال واحد لو سيلاتور هارمونيك واحد، وقلنا حنا اتوم راه كتريبريزونطا لنا بار 3. صافي متفقين؟ ماشي على حساب 3 ولا يعني هذا واحد جوج 3، ماشي نتاع 3 ديمونسيون، لا يقدر يكون غير لينيير هكا، ولا طون تقدر كتكون كتمشي هكا وتجي عندي هكا وتمشي، يعني ماشي مشكل. 3 تقريبا يعني على حسب، الا كان لك ان سول، الا قال لك عندنا اون كونسيدير ان سول يعني ان سول مود دو فيبراسيون لونجيتيدينال ولا ترانفيرسال كتكون واحد. الا قال لك عندنا 3، الا ما قالكش دونك كدير ب3. متفقين؟ في الان ديمونسيون دي ديمونسيون كلشي بحال ماشي مشكل. دونك غادي تعوض جيد اوميغا بالقيمه ديالها. صافي متفقين؟ دونك كطيح في الاخر في هاد العلاقه كيما هذا. دابا ندوزو باش نشوفو هذاك الحساب. دابا هاد الحساب الدراري هو الاساس، هو اللي عليه الشيء، هذا الحساب هو اللي كيدور واخد الطلب. دونك انا مديطايي هنايا ديما الدراري فاش يكون عندنا ديك لا غولاسيون، دونك هذاك الشيء في الاكسبونسيال كنحطو اكس. صافي اون بوز واحد اكس كتساوي لنا هي اش اوميغا سور كا بي تي، ولا اش ني سور كا بي تي. دونك غتجيك ديد اوميغا شحال هي كا بي تي سور اش ديد اكس. دونك هادشي تمشي تعوض لنا هادوك لي فاريا هادوك لي بورن. دونك ملي اوميغا كتساوي لنا 0 حتى اكس كتساوي لنا 0، ملي اوميغا كتساوي لنا اوميغا دي، دونك غنحط واحد الاكس كتساوي لنا حتى هي اكس دي، افيك هاد اكس دي راه هي اش سور كا بي تي اوميغا. متفقين؟ دونك غادي نطيح في هاد لا غولاسيون هاني عوض، دونك بشويه عليا واش عوضتو. دونك في الاخر غادي نمشي نحط هذا واحد الا باش يعني نعطيه واحد لا فالور، ونعوض هاد الفي اس بسون فالور. دونك غاديروا هاد الحساب معايا راه غادي يبان لكم. دونك جيك 3 في سون دو بي او كاري كدا كدا شي، دونك غتختزل شي ماشي، دونك غطيح في هاد لا غولاسيون. متفقين؟ دونك تجيك هي هادي 9 ان كا بي تي تي سور تيتا، هاد تيتا هي طومبيراتور ديال الديفايس 3 في تي. متفقين؟ دونك غتجينا او كتساوي لنا هي هادشي. افيك الدراري دابا كالكول سي في، دونك هنايا فين كطيح في هاد لا غولاسيون خاصني كالكول سي في. دونك سي في كيما العاده عندنا او تمبيراتور، ولا كيما كنقولو عندنا اما في الاو تمبيراتور ولا باس تمبيراتور. دونك عندنا اش اوميغا او تمبيراتور، دونك هاد تي كبيره، دونك غتجيك اش اوميغا صغير بزاف من واحد. دونك عندنا ليكسبونسيال نعوضها بواحد زائد اكس، دونك نجي هنايا واحد يمشي لي مع الواحد وتبقى لي الاكس، دونك تجينا اكس وكاري لانتيغرال من 0 اكس دي. متفقين؟ دونك غادي نطيح في هاد لا غولاسيون. اين فوا غادي نعوض هاد اكس دي كدا كدا، اكس دي نعوضها بالقيمه ديالها اللي هي شنو هي اش سور كا بي تي اوميغا دي. متفقين؟ اللي هي اوميغا دي سور كا بي تي اش اوميغا دي سور كا بي تي اللي هي تيتا. صافي دونك هي لا طومبيراتور ديال الديفاي. دونك غادي نطيح في هاد لا غولاسيون. دونك راها غتجينا 3 ان كا بي. دونك راه عندي شنو كنقول، عندي واحد توافق ما بين هاد الموديل ديال ديفاي والموديل ديال اينشتاين في الاوت تمبيراتور. دونك دابا غادي ندوزو باس تمبيراتور ونفيريفيو واش صحيح ولا ما صحيح. باس تمبيراتور دونك عندنا اكس كتمشي لنا اكس كتساوي لنا اش اوميغا سو كا بي تي، دونك هاد تا كتمشي لنا لزيرو، دونك غتمشي لنا هادي لانفيني، دونك غتجيك لنا انتيغرال من 0 لانفيني اكس دي. اكس دي تمشي لنا لانفيني
دونك تجيك هادي وهاديك يعطيها لك أستاذ هاد الانتيغرال. دونك غتمشي ترجع خطوة لهنا اللور وتعوض بهاد العيب. دونك غتجيك الحساب هو 1/9 إن بي تي كدا كدا شي. دونك عطيه في هاد لاغلاج من بعد كيقولك حسبنا سي في. دونك سي في عاد تجيك هي تي على بويسونس 4 سي تيتا. دونك غدير هاد ديريفي متفقين. دونك غتجيك أسيدي هي 4 مضروبة في 3 اللي هي 12 على 5 بي 4 إن بي تي. دونك شنو كنقولو راها وقلنا عندنا ليكسبيريونس شنو كتقولنا ان سي في مالها كتوافقنا مع التطور. دونك راه عندنا هاد لابروكسيماسيون ديال ديبا راه خدامه و اون بون اكورد افيك ليكسبيريونس. دونك الطلبه هاد ليكزارسيس هذا كما كنقولوا يمكن لكم تطبقوه على جميع لي كا صافي. دونك تقدر تطبقوه على الدوزيام، تقدر تطبقوه على البروميير. دونك الدراري عندي لكم واحد لوطخ اكزارسيس اللي هو كما كنقولوا واحد التمرين كتقول كلاسيكي كيتعاود يقدر يتحط في الامتحان. يعني بحال دابا هاد الاكزارسيس هذا راه كاين في الامتحان، كاين بواحد النسبه ديال 90%. اذا فين كاينه اللعبه يقدر يتحط في الان ديمونسيون ولا في الدو ديمونسيون، هو كاين. اذا الطلبه حاولوا تفهموه، حاولوا تطبقوا هادشي اللي درنا على دو ديمونسيون والان ديمونسيون. ما فهمتي شي حاجه ولا مرحبا راسلوني ان شاء الله يكون خير. تبارك الله عليكم.